كراش تيست لي زامي اليوم. الوغ ما بقيتش كنديرهم بزاف على حقاش جي لامبريسيون هذوك لي سيت اللي كيوصلوني كيتشابهوا كاملين، ساتيغ واحد كيشبه لواحد، واحد كيشبه لواحد، بحال ان الناس ما كيمشوش يتفرجوا في داك الكراش تيست اللي قبل، دونك كيديروا لي ميم زيغور. وانا كنقنط ملي كنشوف لو سيت بحال هذاك اللي درت بحال هذاك اللي درت، جو مو دي سي با لا بين، علاش غنعاود نفس الهضره فهمتي؟ فينالمون سا سيغ ريان دو تو. مي بون اليوم هزيت لكم دي سيت و سي دي سيت ان بو مخالفين. كاين نوطامون واحد لو سيت اللي عجبني بزاف، غادي نخليه حتى الاخر، وغادي فريمون سيت عنده البوتونسيال كبير ولكن ما خدموش مولاه، غادي نتعطلوا فيه شي شويه. دونك اليوم غادي نديروا 4 باش نحاولوا نطلعوا النيفو ديالهم ويوليو كيبيعوا سوغ انترنيت. لو سيت الاول من السميه كيبان انه بغى يطارغيتي اللوكس، بغى يمشي للمارشي ديال اللوكس، يفو ان برودوي زعما طالع او دغام. ولكن خصك تعرف واحد القضيه، هما ان لي برودوي دو لوكس جينيرالمون سيت دو لوكس غادي يكون سوا كحل سوا بيض، غادي يكون تري تري سامبل يكحل ولا بيض، مي جينيرالمون بلوس فيغ لو نوار. داكشي باش كنصحك فريمون دوز واحد لا شارت غرافيك بلوس نوار. اوكي الوغ هادي حاول تكبر اللوغو ديالك شي شويه، باسكو ميم اون فيرسون موبيل جو بونس غادي يبقى يبان صغير. الله الا رحتو اليوم خليت لو سيت غادي نشوفوه موبيل و ديسكتوب بجوج. الوغ نهبطو نشوفو لا باج داكوي، داكور كتهضر على لا فيزيون ديالكم تري بيان. انا عارف لو برودوي ولكن الوغ شوف لا بروميير شوز اللي كنشوفو عندك هنا ديجا ما كنفهموش، اللي ما عارفش البرودوي ما غاديش يفهم. زيد اوكي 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 تو مونطر داك الديتاي ديال اوكي. هنا كنشوفوا البرودوي كامل لاول مره. الوغ مكتوب بالشينويه اتا بلاص جيفيتري شو ابار الا كان عندك جابوني، باسكو لي جابوني معروفين اش كيسميو هذاك الكاتانا، داك السيف ديالهم معروفين فوالا بالخدمه ديال الميطال وداكشي كامل. انك تكومونيكي على ان برودوي جابوني اوكي انا متفق معك، مي انه يكون شينوا نو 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 نو. دابا هنا كتدخل فريمون في دي ديتاي كتوريهم هادي لاش كتصلح وهادي لاش كتصلح. بوغ اتر اونيت افيك توا لو كليون سون فو، ماشي شغلو في هادشي كامل، انك سون فو دو تو سا. لو كليون الا شرى عندك هاد البرودوي غادي يشريه بوغ اون سول ريزون، بوغ داك الريزولتا اللي غادي يعطينا. وهنا فاش كنبدا نهبطو في لو سيت ديجا هادي حيد هاد واو، هاد واو بيسكو انت باغي تكومونيكي في اللوكس، دونك حيد واو، ما غاديش تدخل في هادشي بحال هكا، غادي تخلي داكشي سامبل. باسكو لا سيبل ديالك سي دي جون اللي غيكونوا جينيرالمون طالعين بيتيتر شوفلاج، عندهم ان ريفونو اللي طالع شي شويه، دونك هاد واو صافي طاش في لو سيت ديالك. داكور كندخلوا في هاد الديسكريبتيف اوكي اوكي. اول مره tu montres un argument هنايا، هو هذا هو هادشي اللي كيشري من عندك الكليون. فينالمون الكليون فاش كيشري هاد الموسم كيشري ديك التقطيعه بحال هكا دو سيت مانيير فاسيل. دونك انت مع الاول تو غي دو مونطري هاد الارغومون، باسكو هذا هو لو سول ارغومون ديالك، خاصك فريمون تطلعوا الفوق. غنشوفوا لا باج برودوي شنو داير فيها، ما دايرش داك ولو فات ان واحد يشري جوج ولا ثلاثه ولا 8، باسكو 8 فرانشمون اش غيدير به، واخا يكون كيعاود يبيع فيهم نو سي با ان برودوي اللي غادي يتباع بحال هكا. هذا بوتيتر 2 مي بون زعما نو. وهنا عاوتاني كتدخل في داك الديتاي اللي ما صالح حتى شي حاجه، زعما فرانشمون اون سون فو. زعما لو بلوز امبورطون بور موا هو ان لو برودوي يبان شنو كيدير، شنو هو الريزولتا فينال اللي كنوصلوا ليه، شوف كيفاش الموس كيقطع. هنا عاوتاني لا ميم شوز، شا روبري لا ميم شوز. بون شا في ان بو بحال الباج داكوي، مي اللي كيهمنا هو هذا هنا فريمون اسي دو مونطري هاد الريزولتا، باسكو هاد الريزولتا امبرسيونون، هذا هو ليفي واو ديالك. ابخي لي بلوك دو تكست كبار عندك بزاف. ولكن علاش كتورينا هادي ما اوكي دابا حتى هادو يفو لي سيليكسيوني شي شويه. شو سيليكسيون نو شوف لا كومونيكاسيون ديال كلها خاصها تدور على لو برودوي، لو ريزولتا اللي كتعطي في الاخر. مي لو برودوي عنده بوتونسيال، الثمن مزيان، سا مو شوك با، سي ان بون بري. غير اسي دو شونجي لا شارت غرافيك ديالك، حاول بتاتر بدل لو تيم، دوز لشي تيم اخر، دخل في البلاك، تقدر ديرو بلاك كامل، باك جراوند حتى هو بلاك كيعطي واحد لو ريزولتا بلوس لوكس. جو بونس كو سي بون. الوغ ندوزو لاخر.
الوغ هذا الصراحه اللي عجبني فيه هو هاد لا فيديو اكسبسيونيل ملي كتشوف لا فاسيليتي اللي كيسهل على بيرسون اللي كتوجد الكفته بيان جوي. الوغ بون انت هذا كيطلع لي الدرهم باسكو راني في اي بي مغربيه مي سي ان بون برودوي تري بيل باج برودوي ما عندي ما يتسالك. هنا باغ كونطخ الناس يمكن لهم يشريو جوج ثلاثه سي بوسيبل باسكو اصلا الثمن ديالو ما طالعش بزاف دونك يمكن لهم يشريو جوج ثلاثه سي با ان بروبليم. تري بيان تو سي انت راه غير هاد التصويره هادي كتهضر على هادشي كامل جي ميم با بوزوان دو ليغ هادشي نقرا غير هادي. ابخي تقدر تهضر ان بو على لا فاسيليتي ديال النيتواياج تقدر تهضر على دي شوز كوم سا مي غير هادي راه باينه شنو كتعطي سي ان بون برودوي كتربح الوقت اون بلوس هادي هي لا سيزون ديال لي غريات ديال الشوا وداكشي كامل. راه تشوف بزاف ديال الناس كيبيعوا ميم واحد الطابي ديال كيحطوه هكا فوق الباربيكيو باش فاسيل نيتوايي ايتترا. هذه هي الوقت ديال هاد لي برودوي سافا بيان مارشي. الوغ واحد القضيه باغ كونطخ دابا الا درتي الكونفرتيسور ديال الدوفيز هنايا وهذا ماشي ديناميك تشوفها دونك بقى بالدولار. اللي بغيت نفهم هي كيفاش هادي كيوليو كويرات بحال باسكو قبيله شفتها في لي كومونتير كيفاش وصلتي لذاك الريزولطا هو هذا جو سي با كي درتي لها واش كيشدوهم عاود كيكوروهم بغيت مي لو سيت ديالك مزيان. الوغ انت داير سيت جينيراليست غادي تدخل في دوط برودوي. الوغ ما غاديش ندخلوا في داك لو ديبا ديال كتبيع هادي وكتبيع هادي راك عارف لا بوزيسيون ديالي دونك جو تو لاس جيري داك المسائل الاخرى. مي سي اون بيل باج برودوي سي ان بون برودوي ديريكتومون كتهضر مع الكليون كيفهم شنو هذا دونك بيان جوي. الوغ ندوزو لهذا عجبني لو سيت مخدوم مزيان في لو دومين ديال الفيشينغ. الوغ لا سول شوز اللي يمكن لي نقول لك هو ان السي بي ام ديالك غيكون طالع شويه باسكو سي اون نيش تري كونكورونسيال. علاش؟ لاخاطش كاع الناس اللي جينيرالمون كيبداو في الدروب شيبين سوا كيمشيو عند البيتس او عند الفيشينغ غتبيع ماشي ما غتبيعش باسكو لو سيت ديالك مزيان مي غادي تبقى في ان برودوي سيزوني غادي تبقى في ان برودوي فيه بزاف ديال لا كونكورونس. هذا هو لو سول بروبليم. مي بون الا كان هذا اول سيت ديالك سي اون بون شوز غير بدا غير تلونسا داير ريفيو مزيان هذا وي سي ان برودوي اللي غادي يمكن لك تبيع 2 3 باسكو سي ان برودوي كو جو كوني. واخا انت في هاد لا فيديو ديالك ما تو نا با اكسبلواتي هاد القضيه هادي علاش كاين دي فيديو كيوريو ان حاط لي 3 كنابيش مثلا وحده فهمتي باش كيديكلونشاو فهمتيني كيديكلونشاو ان ميم طون ولا المهم تو كومبري. بون برودوي درتيه هنا الكيف مزيان كيفهم كيفاش كيخدم البرودوي رابيدمون سادير اون با بوزون دو ريغاردي اون فيديو ولا شي حاجه فاسيل بيان جوي بيان جوي. سيت فريمون نقي عندك بيان فيه خدمتي عليه ما عندي ما يتسالك. بون برودوي اون بلوس كتبيع لي برودوي اللي غادي يحتاجو الناس اخرين زعما لا سيبل ديالتك برافو ما عندي ما يتسالك. الريفيو دايرهم مزيان تا هما سا سي ان بون سيت غير لو برودوي كيما قلت لك فيه ان بو دو كونكورونس. دابا ندوزو لو ديرني سيت اللي فريمون عجبني بزاف فهمتي فريمون هذا لو برودوي عجبني اون لو ميم ولكن مالوغوزمون تو ا مال اكسبلواتي لا بويسونس ديال البرودوي ديالك. هذا سي ان برودوي اللي فريمون غادي يتباع مزيان ا كونديسيون انك تعرف تارغيتي لا سيب ديالك. الوغ انت كتخدم في المغرب داكوغ جيماجين كو عندك شي امبريمري وكتصايب هاد لي فيزوال كي سون تري بيان ديكالي زوينين كيما كتعرف انا عندي مع التيشيرتات بزاف بون سي ان تروك كو جيم باسكو فاسيل ابورتي كتجي كتلبسو وكيعاود يمشي يتصبن وتلبس واحد اخر سي فاسيل ماشي بحال لا شوميز داكشي ومرتاحين اون بلوس. الوغ لي بروبليم اللي عندك نتايا هو انك مسمي لو سيت ديالك جاولاند بيتيتر انت سميتك جواد ما عقلتش على السميه ديالك فاش صيفطتها لي في انستغرام ما تسميهش جاولاند عطيه شي سميه اون رابور مع البرودوي ديالك. شحال من واحد كنشوفو كيدير هاد السميات تلقى شي واحد سميت ولا النون دو فامي ديالو وكيحطو تماك ما عندها حتى معنى. دوزيام بروبليم كيبان السيت ديالك تشيب فهمتي بحال دوزتي فيه 4 ساعات بحال ما ضربتيش عليه تمام ماشي ان سيت بيان كونستروي ديال شي مارك. ميم فاش كندوزو لا فيرسون موبيل كيبان فريمون بازيك بحال ماشي شي واحد سيريو اللي كاين مورا هاد لو سيت فهمتي. دونك حاول فريمون تطلع على كاليتي دوز بوتيتر شوبيفاي غادي يعطيك بلوس دو ديزاين خذ شي تام مزيان. الكونساي الثالث اللي غادي نعطيك هو انك تقلب لو سيت ديرو بالفرنسي غادي تبيع فريمون حسن اللي درتيه بالفرنسي
وبيان سور غادي تقلب كلشي، غادي تجيب اللوغو من هنا والمسائل وكلشي المهم كلشي غادي تقلب، ساشون كو انت هنايا لتحت داير كونتاكتينو وهذا الشيء كامل دايرو بالفرونسي. دونك اللهم دوزو الفرونسي كامل غادي تجيب بلوس دو فونت. دير اوسي بلوس دو موديل دوطخ موديل هنايا باسكو عندك لي موديل قلال. حاجه اخرى دخل ان بو في لو ديتاي باش نعرفوا باش مصايب هذا واش بالقطن واش بالبوليستر، باسكو سي انتريسون ما سا مانتيريس دو سافوار شنو هاد التيشيرت فهمتي، باسكو الا كان كامل سانتيتيك بوتيتر سا فا با ايتر انتريسون بور سيغتان بيرسون. فهمتي الناس خصهم يعرفوا اش من ماتير. لو بري ديالو الوغ خصك تعرف ان لو بري ديالو طالع شي شويه. الناس اللي غادي يشريو التيشيرت ب 200 درهم فورسيمون غادي يكونوا قلال. الا كانوا غادي يشريو من عندك التيشيرت ب 200 درهم سي بور اون سول ريزون، سي بور لي ديزاين وهادشي ديكالي اللي كتجيب هنا. دونك نتايا حاول تبوزيسيونا في واحد لا نيش ان بو ارتستيك فهمتي، بحال كتجيب دي ديزاين اونيك، شي حاجه اللي ديكالي، شي حاجه اللي ما كتلقاش في السوق فهمتي، شي حاجه اللي ما يمكنش تشريها في لي ماغازان. دونك حاول طلع ان بو النيفو ديال لو سيت ديالك. كاتريام كونساي اللي غادي نعطيك هو انك دير لي موكاب. الوغ ما عرفتش كتعرف لي موكاب شنو هما. الوغ انا درت لك واحد ليكزامبل هنايا، شديت واحد الديزاين ديال التيشيرت ديالك قطعته خديت منه لو ديزاين ودوزتو في واحد لو سيت باش كيعطيني دابا هنا بنادم لابس التيشيرت ديالك. دونك لو كليون فا سيدونتيفي بلو فاسيلمون فاش كيشوف بنادم لابس تيشيرت. راه دات ولد ولكن غادير انت ولد وبنت، لاقاش لي التيشيرت ديالك راه كيلبسوهم الولاد والبنات. وهاد القضيه تو لا با مونسوني هنا، القضيه فريمون خصك تمونسونيها باسكو شحال من واحد غادي يسحابو راه غير ديال الولاد وغادي البنات، لا هما راه اونيسيكس كيلبسوهم كاملين. وهاد التيشيرت اللي معلق هنا لاكوب ديالته راه ديال البنات فا اتونسيون. وهذا ديال دونك فا اتونسيون، هاد القضيه خص الناس يفهموها، خص تفهمها لهم انت. يفو لو اكسبليكي السايز. شوف دابا سوا كويرون في الديسكور ديالك، سوا غادي تهضر معاهم بالعربيه، سوا غادي تهضر معاهم بالفرنسي، سوا بالانجلي. دونك والانش لاش الانش اصاحبي، واش عندنا شي حد كيدير الانش في المغرب؟ الوغ شوف هذا البون لو ديزاين ابخي. شوف هذا غير ان اكزامبل خديته بحال هكا، شديت الديزاين ديالك قطعته بي ان جي وحطيته على هذا الموديل هذا. الوغ هذه سي اون فيديو كدور. هذا سي با لو سول سيت، انا نوريكم هذا السيت كيفاش كيخدم، سميتو بلاي سيت ديال انفاتو، راه تري كونو. كاينين دوطخ سيت غادي يجيبوا لك دي فيديو ديال دي بيرسوناج اون موفمون، سادير كيتحرك كيدير حوايج بحال لي موديل، بحال ملي كتشوف مثلا المانكان كيديفيلي. الناس غادي يشريو بلوس فهمتي، يفون بلوس سيدونتيفي. الوغ هذا فيه بزاف ديال لي موكاب، جو فوز انفيت فريمون لو ديكوفرير فريمون با مال. نرجعوا للاول باش نوريكم، فيه بزاف ديال الحوايج. انا مشيت للفيديو، كتمشي للتيشيرت فيديو، خديت هذا نقدر ناخذ هذه مثلا وغادي نجيبو داك ليماج ديالك اي سافا فيغ اون بوتيت فيديو غادي تعطي بلوس دانيماسيون. وهنا مثلا كدير بنت، البنات حتى هما ال فون سيدونتيفي باش يشريو من عندك التيشيرت. انا نابلودي ولا قال ديجا عندي لا خصني نتكونيكتا، غادي نابلوديه من بيسي ديالي راه ديجا قطعته. فوالا هما راه كيعطوك لا طاي ايديال باسكو هذا اللي قطعت انا صغير بزاف باش تكون لا كاليتي ديال ليماج فريمون مزيانه. او تو بو شانجي الموسيقى، كتعزل اللون ديال التيشيرت هنايا، هو نديرو الكحل مثلا غير على ما يتشارجا هذا. فوالا هو تشارجا كيعطيك ان بوتي ايفي فهمتي، فيه الموفمون كيعطي باسكو الموفمون كيشد بلوس لاتونسيون ديال الناس. ابري تو بو شانجي اللوان كيما بغيتي، ابري سا ديبون على اللوان اللي عندك نتايا. بوتيتر تو بو بروبوزي دوطخ كولور، انت عندك غير الكحل تو بو ميتر البيض ولا شي حاجه اخرى pour toucher plus de gens. ولكن فريمون عندك ان سوبر برودوي. انا فاش البرودوي داك ضحكت، عجبني الحال باسكو كيعجبوني لي تيشيرت، باسكو انا بور موا التيشيرت بحال بور موا فهمتيني. بور موا علاش كنلبس لي تيشيرت سي فاسيل، سامبول ديال لا ليبرتي. لاقاش بوندون 8 شهور وانا كنلبس كوستيم كرافات. شنو كوستيم كرافات بور موا كان بحال سامبول ديال ليسكلافاج ولا شي حاجه بور موا، لكن كنهضر عليا انا الاكسبيريونس ديالتي. الكوستيم واعر سي تري تري بيان، كيعجبني نلبس لي كوستيم ولكن ماشي يكون عندي شي حاجه امبوزي. صدق كل صباح نمشي نلبس كوستيم ونمشي للخدمه، جو بريفير انني نلبس كيما بغيت، نلبس شورت، نلبس سي ان سامبول دو ليبرتي بور مو. دونك داكشي باش كيعجبوني التيشيرتات بزاف.
Donc voilà les amis, j'espère vraiment تكون عجبتكم هاد la vidéo, j'espère نكون زدتكم de la valeur ajoutée. الى عجبتكم تفرقع ديال لي لايك، ابونيفو الا ما كنتوش ابوني. اللي بغى يتقيد في لي كوتشينغ سي اوفير، وراه كاينين بروموسيون اكطوالمون وعندك لو لين dans la description. Les amis, ciao, تهلاو لي فراسكم.